السلام عليكم. فيبر بياض ولا اوز اوز اش ندير لكم حلقة جديدة خاوتي. بانينو عرفهم من الاخر وعيط شوي، عيط لا يسمعوك. عيط. شوفوا عندنا اليوم طاقاش، عندنا اكرام، عندنا شيكولا شيبس، عندكم وراقي راح اللي يطيح له فلفل، اللي يطيح له طاقاش، اكرم، شيكولا، شيبس، مبلش راح يطيح له. تما غادي دوك نفهمكم، دوك راح نلعبوا بوبجي، فهمتوني؟ ببساطة راح نلعب بوبجي، انا بانينو يتفرج، هو مش راح يدير عقوبه مسكين parce que راه صغير، راكم على بالكم يضرب الفلفل يموت direct. المهم رايحين نديروا challenge، انا نلعب بوبجي ضد بانينو، رايح يقول لي واش ندير. par exemple يقول لي جيب 10 kills، 5 kills، اربح ال match، ça dépend واش راح يقول لي هو في راسو وانا نلعب. لو كان ما نديرش دوك الشروط راح نخسر ونخير عقوبه من هادو خاوتي. ça dépend واش راح يطيح لي، يطيح لي حاجة مليحة، حاجة مش مليحة. وفي حاله ما اذا اني ربحت انا راح نخير واش ناكل. okay راح ناكل تاكوس شيبس. بانينو ارحمني، قول يا اخي ما تحقرنيش تقول لي. اول تحدي في بوبجي لازم لك تكسر 30 kill. اسمع، ايه 30 kill، ربي زاد عليك 30 kill. والله يا خالتي ما قلت له وش يقول. اسمع 30 kill. وين في TDM ولا وين؟ كلاسيك. ها كلاسيك. تماني خاسر من درك. بسال عليك. let's go let's go. اسمع شوف بانينو، من بعد في المونتاج موديفيوها، قول لي غير 5 kills زعما كنت سمعتك. روح هيا بانينو نبداو. 30 kill. الصامت انت يا شوف دوك انت تبغى حاطي ما نعرفش. روح روح هاتشا نقصولها شوية هذه. وين نروح؟ واش ندير؟ واش من map؟ ربها راح يخير لي هو اللي فيك. تما لو كان نربح الماتش ما نجيبش 30 kill راني خاسر. لازم 30 تكتب 3 0. اي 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 ابانينو لا ما رحمتنيش علاه. دوك شوف دوك تكبر شوية، دوك راك صغير، والله نجلد لك في التحديات، راك صغير برك، والله بتكبر من بعد غير نجلد لك في التحديات، اصبر برك. شباب بربي لا بربي. لا ما طاحوش 30، هذوك كل ما نقتل ما يطيحوش 30. انا مش زعلان، والله انا مش زعلان. سلاح يا رب العالمين، الله M 7. اصبر روحوا لي نقتلكم من رب العالية. يا نبرينا بانينو بسال عليك يا ربي ونخسر تدعي لي. kill الاول la poubelle، kill un kill بانينو راني خاسر انا. هذا خرا، هذا بدي ما تتسخرش بينا بانينو. 30 kill ولا ما درت لي ليفيك، انا ما درت لي ليفيك. خبيث والله غير خبيث بانينو. ربي عليك. وقت تجي فيا لهنا في ببجي. deuxième kill la poubelle. اروح طل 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 طل. 37 يا ربي والله ما نلحقها خوتي، اقسم بالله انا خبيث. kill الثالث، kill الثالث، تصفية ابن الشوقي. ال kill الرابع يا ما نلحقش، بقى 31 kill. ايه في l'étage هذا لما تكسر هذاك ال kill اللي قلت لك عليه عوجي. راح شنو عوجي؟ إيه قلت لك ما كاينش عوجي. وين ما عنده ما دخلك. ما عنده ما دخلك ثاني. ببقى صايم ما نلحقش ما نلحقش. ربي سهل عليك. صح علاه رخيص درت لي ليفيك علاه. ربي سهل عليك من الاخر. اي صح زيد اطلع زيد اطلع زيد. ماما ميا قال كيف عاودوا يمولي. راح la poubelle، راح la poubelle، وراه بين روحك. ها هو هو. اي اسمع بانين لازم نتعوج، لازم نتعوج يا بانين. لازم نتعوج. ما كاينش عوج. او فوق او فوق او فوق. Because I know somewhere. اسكت اسكت الله اسكت، هاني رايح هاني. اصبر قبل ما تحل. خلط خلط خلطه. خبيث خبيث. سيبه. اصبر اصبر ناكل حاجة مليحة. اصبر. تما تخرج لي في قلبي. واحد راح يطيح له كراميل ولا بصل ولا غريف ولا شيء. نهز دوكا نهزه. يا ربي يا ربي ما تعطينيش الكراميل والفلفل. فلفل حار. شو عطالي وحده نكملوا. نكملوا. اكلوا لي دوده باقي. مش بالدودة، من كاين الدودة لا. راح نزيد نعطيك تحدي واحد اخر، لازم تربح فيه ماتش. لازم نربح ماتش. ما يهمش les kills، ما يهم والو. ما يهم والو والو. let's go. دوك تشوف دوك هذه المرة نبرهن لك بلي انا شيكور، بلي انا شيكور. ربي سهل. راه يسكون مزيان ما لحقناش. نقول لك صوتي صوت. اجي اصبر برك نعرف نصوتي. تنعت لي تنعت لي كان صوتي انا. واش عقبت في ال school انا، واش عقبت في المدرسة؟ يا ربي يا. ما تروحش ال bâtiment. مانيش bâtiment، رايح نروح الاخرى. ليه زيد نروح ال bâtiment بنزيد نموت. هذا واش بقى لي انا، بنزيد نموت. يا ربي ونطيح وحدي. يا ربي يا ربي يا ربي طيح معاه، يا ربي طيح معاه 200 يا ربي. 200 200. وحدي واحد. لا يا ربي يا ربي. مت. ارقد. خوتي حق ربي غير نخمم غير في la crème وفي الفلفل. حق ربي غير نخمم غير في الكراميل. ندير واحد معاك في ال bâtiment. هذا الماتش ربحوا ربحوا وناكل وش نحب. عندي واحد اخر. هو مجاو مجاو مجاو. يجوا في ال open. خليهم خليهم ريحوا ريحوا براحتكم. خليهم وين راحوا؟ انا نشوف ما نقولش. تشوفهم ما تقولش. ها ما نشوف ما نقول. معليش رخيص معليش. مساعد انا نقول لك في les lives ما نقولش في الحلقة وفي التحديات. بين مين بين مراهم. مين؟ نقول ما بين من راهم. شفت هذيك الدار وقيله هذيك الدار اللي كانوا فيها. وقيله من اللابور راحوا سلطيو ومشيو. اساس. ابلع. طوموبيل. وين راهي؟ اسكت انا حيدك انا حيدك قصت يدي يبغى لك في الجبال. قول والله. مشيت راح الشيطان على الجبل ومكملت في الجبل وراحت. قول والله. والله في الجبل. وراه في الجبل. امريك بالطوموبيل في الجبل في الجبل. ذاك ذاك الجبل خفيف وراح. ثلاثة. اس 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 اوه يا ربي يا ربي، زيد la vitesse، زيد زيد. باينة بلي ما هنا. سكت علينا برك، بعد واحد ما هو هنا، واحد ما هو هنا. انها اماكن امنه يا جورج. يلا zone مورانا، ارواح ارواح ومشي la zone. دوك كي تجري كل الحيوانات وانا نطيح فيهم نطيحهم كي الذبانه بانينو، ونربح ال game وناكل الطاكوس. يحيى راح يتخير، لازم لك تخير. ما نلزمش خير، هذه كي نربح انا خير. واش نحب؟ جات la zone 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 جات la zone. Let's go. ما ماتش. جلد. تحاول la zone تجي عندك نقطة دويرة عندك. تجي عندي لأن الله يحبني وعلى بالي باللي ثقة في الله نجاح. اصبر برك يا رب. يا ربي يجي في المعبد، يا ربي يا ربي يا ربي zone تجي في المعبد. معليش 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 معليش. يا كيف كنت نبان منا. اي ما خويتي يا. Bye bye bye. مش في la zone، مش في la zone، دوك نحكم عليه la zone. Bye bye bye. مش في la zone. عجبتك مانيش في منطقة آمنة هنا خلاص. منطقة ليس آمنة. La zone مش عندي. تسمى la zone مش عندي يا اخي. لازم لو قلت لك la zone ما تجيش عندك. قلت لك ولا ما قلتلكش؟ ايش راح تكسر روحك ولا يبقى ما كانش. موت. نوكيتو. واحد. انا قتلت، بقيت contre واحد. Let's go. بقيت contre واحد. Let's go. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يخسر، يا ربي يا ربي يخسر، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. اسكت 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 علي بركة ما تسلم. شنو هذا خوتي الليبي؟ هذا شنو الماتش هذا؟ انه سحرية. بين صوتك بين صوتك. انا راني مسحل. ربي. بانينوا. انا عايشين مع السحالي على بالك. Let's go. هاتي طاكوس، هاتي طاكوس، هاتي ناكل منها en direct. بصح بصح ناكل طاكوس. اوف اوف. ويليكم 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 ما وعد. وانا ميزاني يجي عن نتشاور. لا لا شيء بس انا هيا دوك واحد الطاكوس يا خويا. هيا زيد يبانو كل شيكولا والاخرى. هيا دوك نزيدك تحدي. تحدي. طيح في البوشينكي ولازم تخرج منها حي. يا حسرة يا جدك تدعيتي عليا دعوة والله واش؟ اي بابا ميا او بابوري بولا ليمون ميا. او دعا وخلص وزاد سلم وقال الحمد لله وزاد راح دعا دعوة deuxième دعوة دوك مع دوك في السما نموت. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. ازرب M7 والله عبسة shotgun مليحة. اعطيني سلاح ودور ربي انا ما نقدرش نلعب بيها. دونت اي كانت اي كانت اي كانت. زين ربي اعطيوني سلاح يا جماعة. راي بالاكا وانا مش زعلان والله انا مش زعلان. اعطيوني سلاحه. 3. فنشوا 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 ارواحكم فنشوا. انا سعيد كذا، حي ارزاق، حي ارزاق. بس لازم تقتل 16 20 16 16 16 عبد. كنت زعما لعبها، انا نحاول نلعبها pro، نخرج من الفوق نلقاه مورا الحيط وهو كان مورا الباب. نقدروا نعاودوا ما كانش. والله بانينو عايشك اعطيني فرصة، والله غادي كندر لي، حطيته في الصور، حطيته في الصور، خليني نعاودوا عايشك please. ما كانش. واش ندير؟ ايوه زدنا نخلطها والله نسطول. خلط. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. اكرم لا اصبر اصبر اصبر، تليفون اصبر. ربي قشي قشي قشي، ايه قشي قشي. تمشيش ما تمشيش عقب العصر. ناكل معاك عايش please، خليني ناكل الله يحفظك. لا ضربتني. ناكل شيكولا وحدي، واحد ما ياكل معايا يا طلق والله. أنا حليتها وحدي. كتبونا تحت في الكومنتات تحبوا القناة جديد نديرهم لك ولا لك ثاني نوب باش نزيد نبوطو. ما خدعتني يا اخي. خالتي بصحتك وبصحتك وبصحتك، ديروا لنا abonner الله يحفظكم، وروحوا فيني موتيني كل يوم بث مباشر. السلام عليكم. و j'aime علي j'aime وبارطاجيو هذا.